اختنق، راح اموت، انا راح اموت. عم شبيك؟ شبيه؟ طبخ وكنس ونفخ وغسل وكل ذني علي ظل وقاعدة بهالمهجوم هذا، لا طلعه لا مشي، مختنقه. زين وهسه شو تحسين بالله؟ الكآبة صاعدة عندي فول فول فول. اخذني الدكتورة نفسانية، خل نشوف شبيه، شجاني، ما ادري، مختنقة متكئبة. عمي يمر الله يصخمونه يلطمونه، كان يسرعون كلب، امشي ناخذ الدكتورة سندس. سندس يما راسه. راسه. يما مختنقة. بويا. من شنو تعاني ماما؟ تحزبت عضه من زهرة صباي، شاطر وقت بعيد حصله بوسط ماي. لا تقعد راعش هذا الشمري ولي تسولف للدكتورة ايش يوجعك؟ دكتور مختنقة متكئبة، حياتي نكد، قضيتها بس بالبيت. سهلة هاي، راح اكتب لك وصفة تسوي لها كل جمعة وخميس وترتاح بيها نفسيتك. وشنو هاي الوصفة دكتورة؟ كل خميس أو جمعة تاخذها لمدينة حمورابي بالحلة بشارع 60. فديت الحلة وأهل الحلة. دكتورة سولفيلي ايش بيها مدينة حمورابي السياحية؟ ده روحي وشوفي، شوفي نفسيتك شلون راح تتغير. امورنا لله عمي، يلا قومي. خلينا نمشي. قومي نهضي. دكتورة شكرا. يلا تعال. الله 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 الله. عمي شبيك؟ شجاج تعرضت شبيك؟ ما شاء مدينة سياحية. لا ولك شايفة، بس مثل مدينة حمورابي السياحية لا ما شايفة دوم. خلينا نمشي للمحمية. والنوب نروح للفلل، شو تقولين؟ اي والنوب نروح للمطاعم. اي اليوم انا ونسك والنوب نروح للالعاب. الله وهيج وتصير وسه من العمر، وكل جمعة وخميس نجي هنا. حبيبي حبيبي هذا الحكي يفيدك مالت الجمعة وخميس وتردين الزينين راس الصفح، لا بس هالمرة اجيبك. لا لا ابوي رخيصة شوي، ايش بيك انت؟ يعني مستاهلين.